और तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ हाफ़िज़ ज़ुल्किफ़ल साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ और कुरान पाक की तिलावत फरमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह। अब मैं दावत देता हूँ हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद तैयब क़ास्मी साहब को कि वो हज़रात उलमा-ए-किराम जो हमारे दरमियान तशरीफ़